Bonsoir, bonsoir. بقيتو عليا ديري ال live، ديري ال live، ديري ال live، ديري ال live. غندير معكم live rapide، j'espère يكون rapide. Bonsoir, bonsoir les amis. انا الحمد لله، ça va mieux qu'avant-hier. كاينين des hauts et des bas، مرة طالعه مرة نازله. ساره الغزالة ناتورود، انا راه خصك تشوف اش جايبه معايا les graines de chia كناكل chaque matin avec du lait de coco، une petite cuillère de sucre de coco، parce que ويتك على الصويره الغزالة فنون ديك وحش، انا كنتوحشكم. Et j'ai tout، j'ai l'açaï، j'ai les graines de chanvre. المهم دابا ندير لك غدا story. Je suis au lit، je suis positive. C'est pas grave فاطمة زهره، الله يشافيك حبيبه. Tu as l'air fatiguée. لا بصراحة je suis pas fatiguée، mais حرام عليك اخويا، منين جاتك la fatigue؟ قلت لكم ولفتوا تشوفوا. Hello سلمى، حبيبه لبنى، واه غير الناس الزوينين que j'aime beaucoup. دابا نتوما مولفين ب les filtres، justement vous avez l'habitude de voir les gens ب les filtres، donc تخربقوا لكم شوية les normes ديال الشوف في الناس في sur les réseaux sociaux. Je suis sans filtre، هادشي اللي عطا الله. Donc ملي كتشوفوا شي حد ما دايرش le filtre كيبان لكم fatigué. هذه راهي الحقيقة اللي كتلقاها عند امك واختك الصباح وعند مراتك ملي كتفيقوا الصباح. يلا دايرة شوية د العكر قبيلة وتمسح ليا. الله يكبر بكم، je remercie. والله زعما هاد اللعيبة les filtres، انا ça commence vraiment vraiment à me taper sur les nerfs، لان ميرسي سلمى، الله يكبر بكم صحاباتي الزوينات. سلمى vraiment توحشتك. D'ailleurs j'ai envoyé quelqu'un ton mari il y a واحد une semaine. How are you feeling؟ الحمد لله، الله يكبر بكم. Merci pour les compliments، ça fait plaisir. قلت لكم ça commence vraiment à me taper sur les nerfs، ces histoires de filtre. Le filtre اللي كيصفي ولا اللي كيحيد العيا، انا ما عنديش معاه مشكل. كاين البنات اللي ما كيبغيوش يبانوا عيانين، ما بقاوش يسمعوا مالكي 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 مالكي، je peux comprendre. ولكن هذاك اللي كيبدل الفم، كتزاد فيه واحد المليمتر من الفوق، مليمتر من التحت، النيف كيتقمقم، العين كدير بحال هكا، هذا كيدير بحال هكا، ملي كتجي كتشوفيها بتلاقي بها مع الطرق كتلقاي rien à voir. وعاد زيدوا هذوك الفوتوشوب اللي كيحيدوا الكرش. واش vous trouvez؟ عمرك طويل. Tu es الصويره. Alors شوفي سلمى، ضروري من نهضر معاك. Il y a des choses à voir في الصويره que j'aimerais que tu visites vraiment. Je sais pas si tu connais la région. En tout cas سيري ل Salut Maroc، c'est un riad تغدي فيه ولا تعشي فيه، واعر بزاف. كاين تاغو سدو ليهم هذاك ال magnifique restaurant. Tu es Salut Maroc؟ Ah d'accord، c'est génial، غزال بزاف Salut Maroc. Après تقدري تمشي ل une maison d'hôtes، تصنتي لعظامك واحد 24 heures out of مدينه، magnifique، الراحة تامه، tu vas adorer. Donc كنقول لكم، واش دابا هل يعقل ان الكرش لاصقه والقزيبه و les hanches فيهم 44؟ Si c'est pas de la chirurgie esthétique. D'accord، je vais voir ton message. Si ce n'est pas la chirurgie esthétique، c'est un filtre. وزعما اجي نقول لكم، il est où le problème تكوني 44 و 46؟ فين هو المشكل؟ البنات الا كنا، سالي سميه، الا كنا sur انستغرام ما غاديش نعطيو نرجعوا les normes لبعضياتنا، c'est que خصنا نحيدو انستغرام. دابا شنو انستغرام؟ نبقاو نكذبوا بها على بعضياتنا. Regardez comment je suis belle، je suis parfaite. بحال قبيلة كنتو اللي عندها شي فورمه زوينة خصها تصورها لينا. اختي بصحتك، c'est bien، ولكن صوروا لنا la vérité، صوري لنا حساب امك وخالتك حتى هما بكروشهم بجنابهم، les vergetures. J'en ai marre زعما، au bout d'un moment t'as envie de leur dire oh، وحيدي الفلتر هي جوج، d'accord، ونشوفوك واش دايرة ناري. وكيبقاو هادشي كيعواجو بحال هكا باش تكومبري لك الدار، باش توريك زعما التقويصه. نتوما غير كيسحب لكم كيجيو كيحطوا دوك التصاور يعني كيا بحال هكا، كتبقى حتى كتصور باش زعما حنا تعقدنا. والله البنات متبقاو شو exactement، le plus important كونوا en bonne santé، كولوا مزيان، كولي، شوفوا ديري خاطر راسك مرة مره، fais-toi plaisir، mangez healthy، ديروا les jus détox. انا بعدا نقول لكم، من نهار بديت les jus détox، كنت ديما avant les jus détox ديما مفرقع عليا شي جوج حبوبات ديال ديك الماكلة العيانه، المسمان، الزبده، وداك الشيء اللي مرة مرة كنصوت فيه. ملي بديت كندير les jus détox ما بقاش عندي داك المشكل ديال ديك الحبوبه اللي كدير فيك. ها في ردوا البال لصحتكم الزين. يلا كنت كنتفرج في ال live قديم ديالك، مزيان. الله. Donc انا بغيت، كنت باغا غير نطلع لكم، ما عوالش ندير live. تعصر باش كيبقاو يتعصروا، عرفتي؟ Oui، عرفتي باش كتحط لنا ديك التصويره، حنا مشيت تقولي ناري سعدات. سيري اختي سعداتك، سيري قاتله راسك بالجوع ولا علم الله اش كديري في حياتك. ضربه 77 عمليه، لحمك كلهم تقوب باش تكوني انت مزيان مع مخك، d'accord؟ وكتدخلي فيهم طول. عاد الا ما كليتيش يتقلقوا، لان دوما المغاربة الا ما كليتيش بقى يتفقعوا، تقول لك ما كبرتيش بينا، ويهزوا داك الشيء ويحطوا لك بالليل ثاني شي طويجين، طاجين غدوزيه بالخبز، ها ودو تكبي فوق من واحد كاس كوكا باش تهضمي. عاد شحال السكر، c'est une catastrophe. Comment on peut être un peuple qui mange comme ça et en même temps on te demande d'être svelte؟ ها svelte، c'est de la folie. Moi, je suis abonnée de Body Optimist. Ben, j'adore. انا راه والله ما كرهت كل نهار نلبس لكم maillot deux pièces ونصور كرشي و les vergetures وشحمتي ومفتخره بها. مني كنغلاض ومني كنضعف، je suis fière de moi. هادشي اللي كاين، c'est moi، c'est mon corps، il m'accompagne depuis ma naissance، صابر معايا على هبالي، هازني، خدمت به وكنخدم به وعاوني على الرزيق وداير معايا الواجب، ونجي نبقى نتعقد انا فيه. J'aime mon corps. عاد باغا تحملي وتولدي وتنفسي وهادشي كامل، ما بغيتي وقع، ما بغيتيش الشراطي، ما بغيتيش les vergetures، كي درتي لا حنينتي؟ وباغا تولدي جوج، تبقى الفورما هي هذيك. راه حتى من les hanches ديالك كيتبدلوا. شي الفورما ديال المراة كتبدل à partir de la deuxième grossesse، راه كتبدلي، راه ما كتبقيش انت هي انت. الوجه هذاك le temps كيتبدل. وانتم بقاو تقارنوا راسكم بالبعلوكات دانستغرام، سرديله هكاك تخلقات هي سرديله او معذبة راسها باش تبقى سرديله، او دايزه من 77 chirurgie بالسرديله وكتعذب راسها باش كتبقى تغمق لنا حنايا بالفوتوشوب، وانت تبقاي تنهدي. باقا طاسه تكون شي وحده فيكم تنهد على الفورما، خصها تحيد انستغرام. Vous devez même vous moquer de ces filles qui veulent apparaître parfaites باش يبانوا علينا. خاصك انا كنضحك عليهم، ما كنبقى على مالك يا حنينتي، ما ومالك زعما زوينه؟ اختي الزوينة هي اللي كنحسوا بك ما دايرش مجهود باش تفقصينا، هذه زوينه. زوينة هي كتهلاي في راسك، في وجهك، في صحتك، et tu t'acceptes. مزيان، غلاضيتي هانتي زوينه، ضعفيتي هانتي زوينه. الضعف بزاف خايب، ما مزيانش للصحه، والغلظ خايب بزاف، ما مزيانش للصحه. ولكن باش نبداو عيق عليا نعيق عليك، عيق على ماماك احبابي. يلا وسيروا بحالاتكم. Je vous aime très très fort. والله البنات، je vous dis tout ça من قلبي، كنقول لكم كل ما كنتش في المغرب والله حتى كنت عريت عليكم. دابا نقول لكم voilà، j'aime mon ventre، j'aime mes fesses، aimez فخادكم. غير تهلاو غير في صحتكم، d'accord؟ غير كوني كديري واحد نص ساعة la marche في النهار، كولي مزيان. غزلقتي، قفرتي، هانيه، c'est pas grave. Et alors قال لك امين انا غلاضيت suite à ma dépression. بعدا la dépression والدواء، بعدا شوف نقول لك، نحن في واحد البلاد صعيب ما ديبريميش. حنا في واحد البلاد صعيب ما تشدكش dépression، هذه اولا. ثانيا، la majorité ديال الناس اللي كتجيهم la dépression كياخذوا الدواء. الدواء كيغلط. باش بغيتي تبرعي، باش بغيتي تفوتي ديك la période de dépression، باش تلاحي من الشرجم، ما يمكنش. ديري شي مصيبه؟ لا، كناخذوا الدواء بحال اللي عنده السكر كياخذ دواء السكر، اللي عنده ال tension كياخذ دواء ال tension، اللي عنده la dépression خصو يتبع مع طبيب مختص باش يداوي ديك la dépression. الدواء د la dépression كيغلط، oui. وشنو تمرضي حيت غلاضيتي؟ والحمد لله اللي بريتي بعدا، الحمد لله اللي بريتي وداز la dépression. من بعد نشوفوا le poids، le surpoids كي غنديروا ليه، et tranquillement, gentiment، كل سيمانه ندير un objectif، ما قدرتش عليه، et alors؟ ولكن باش تبقاو تقارنوا راسكم مع les autres، je suis pas d'accord. ولا تكوني مع شي كيدار كيبقى يقارن، بيصيفط لك الدريات هذوك المتراسيه ديال الانستغرام، كتبلوكيه كتبلوكيه، ما يمكنش. ويلا راجلك دارها لك، الصباح فيق وديري ليه بحال داكشي ديال المراهقات، شدي التصاور، مشي سيري لشي شركة ديال publicité وقولهم يخرجوا لك les enveloppes ديال القنابل باكس وستفيهم ليه مع الدخلة بيت النعاس. حطي ليه Brad Pitt، حطي ليه توم، المهم اللي كيعجبك في الزين في الرجاله حطيهم ليه. قول لي باقي تصيفط لي شي حاجة ديال الفورما، انت ها الجواب ديالك. نهار تولي بحال هذا، انا ديك الساعة نفكر ندير المجهودات. انا marocaine و j'ai une taille سويديه، بصحتك، مزيان، c'est bien, ok. نهضروا dans 10 ans، dans 15 ans. ما تبقايش فرحانة بزاف الفورما ديالك، زعما c'est pas éternel، rien n'est éternel. راه شحال من وحده كانت obèse et avec de l'effort و avec beaucoup de motivation كتولي فورمتها سويديه. عقلتي البوستيرات؟ والله تتلصقي ليه بيت النعاس كله بوستيرات. عقلتو Star Club و Jeune et Jolie وداكشي؟ ديري ليه la même chose. يبغي يخمم يقول لك tu as du ventre، يخمم فيها ستة المرات. La dépression m'a amaigrie. لا لا حبيبه ديالي، la majorité des gens اللي كياخذوا الدواء ديال la dépression كيغلاضوا، la majorité منهم. انايا longtemps انا كنت درت une dépression و j'avais pris un traitement، فرقعني، ماشي غلطني، فرقعني. يا ربي سير خلينا، c'est une solution probable. Star Club، اه. تهلاو في راسكم، كنحبكم بزاف. ما regarde la vidéo sur sujet de corps au top، voilà. Donc choisissez toujours des gens اللي غادي يبغيكم. الله يعرضوا السلامه، اتساع. وهذا الشيء كامل كون كنتو كابابلات وخدامه وفلوسك في جيبك وداصره، لان الفلوس الدريات والخدمة راه كيدصروا. ملي كتكوني واقفة على الصح كتكوني داصره، tu es contente، واش فهمتيني؟ Donc ملي غادي يقول لك كلمة جوج غيبان لك كيتفنزز عليك وهو داير كالقرد، كتسدي عليه، سالينا، ciao، who's next؟ يلا تهلاو، احبكم، تشاو.